عسلامة البنات، مرحبا بكم مرة أخرى في ال chaîne تاعي. اليوم باش نعملو مع بعضنا des crêpes salées sucrées وفكرة جديدة تقديم crêpe style japonais هكايا. باهي، هذوكم les ingrédients اللي تستحقوهم. انا نلقى اسهل اني نحط كل شيء في ال blender. نبدا من الاول بالحليب والعظم، بعد نحط الفرينة والزبدة ورشة ملح. وهذه recette نستعمل ال sucré و salé، حتى sucré ما نزيدلهاش سكر، نخليها كيما هي هكاكا. باهي، تنجمو تخليوها ترتاح بعد ما تكملوا تركضوها، اما انا ما نخليهاش، juste معناها ما تركضوهاش برشا باش الجلوتين اللي في الفرينة ما يتخدمش، باش ما تجيكمش يابسه. باهي، اذا كان حسيتوا رواحكم خلطوها اكثر من لازم وقتها خليوها ترتاح. عندي لهنا crêpière، حطيت فيها الكريب، كي تبدا تحمر على جنب وقتها ندورها من الجهة الاخرى. اذا كان عندكم crêpière فبها ونعم، اذا كان ما عندكمش وتعرفوا القلايه متاعكم تشد، اعملوها طريف زبدة وبعد حطوا الكريب وطيبوها. كما قلت لكم، كي تحمر على اطراف وقتها بدلوها من الجهة الاخرى. لهنا باش نبدا بالكريب salée. عملتها fromage و thon. ال fromage اللي استعملته موتزاريلا عربي، على خاطرها تذوب نحطها وقت اللي الكريب مازالت سخونة باش تذوب لي بالقدا. بعد زيد فوقها ال thon وكهو. تنجمو تعملوها roulée، تنجمو تعملوها مثلثة، تنجمو تعملوها مربعة، كيما تحبوا نتوما. لهنا نعطيكم فكرة زادة على ال crêpe sucrée اللي نعملتها بال chocolat tartiné و banane. نتوما تنجمو تعملوا تحبوا عليه. توا نتعداو ال crêpe à la japonaise. باهي، هي كيفها كيما الكريب الاخرى بالضبط في وصفة الكريب معناها، اما شنو يعملوا glace، فما يعملوا glace لا glace vanille. نتوما تنجموا تحطوا ال glace تحبوا عليه، حطوا des fruits، يحطوا banane، يحطوا fraise، يحطوا الغلة، حطوا نتوما الغلة اللي تحبوا عليها، اما ال banane وال fraise اكثر زوز انواع انا لقيتهم يستعملوهم. انا يعجبني مع ال fraise sauce chocolat. تنجموا تحطوا des noix مثلا ولا اي نوع تاع فاكهة. جربتها زاد قبل بال banane و caramel، بنينة على الاخر، اما شوية يرجع لكم ليكم نتوما، تحبوا تعملوا اللي تحبوا عليه نتوما. ان شاء الله تجربوها وان شاء الله تعجبكم. رمضانكم مبروك، بسلامة.